مساء الخير. النهاردة هنعمل فطير بطريقة في منتهى السهولة، طريقة سهلة خالص، ومن نص كيلو من الدقيق. نص كيلو من الدقيق، عليه نص معلقة ملح، وكوباية مية عادية من الحنفية باردة ببدأ أضيفها وأبدأ أعجن، وكل ما احتاج مية أضيف وأبدأ أعجن. عجينة الفطير سهلة خالص ومكونات في منتهى البساطة. ببدأ كده أعجن فيها. خلاص كده بدأت تتلم معايا العجينة. أنا خلاص كده عجنتها كويس، وابدأ كده على طول اجيب صينية وهشتغل فيها على طول، مش هريحها، هريح بعد ما اقطعها. الاول بجيب كده صينية، ببدأ كده ادهنها زيت، وهبدأ اجيب العجينة واقطعها لكور صغيرة خالص قد الليمونة كده. هبدأ بقى اريح من دلوقتي، انا على طول بعد ما عجنتها على طول قطعتها. هبدأ كده اجيب كيس بلاستيك وهبدأ اغطيها، علشان بقى هبدأ اريحهم من دلوقتي. بعد ما اقطعهم لكور هبدأ أريح العجين كله لحد بعد ما أقطعهم كلهم هريحهم نص ساعة. بدهن كده كل كور العجين كلهم، هقطعهم بنفس النظام، وهسيبهم بقى يرتاحوا زي ما قلت لكم نص ساعة. كل الكمية هقطعها. أنا قطعتهم كلهم كده، وهبدأ بقى هغطيهم بكيس البلاستيك وبدهن وشهم كلهم زيت، وهغطيهم بفوطة كمان علشان يرتاحوا كويس وما تدخلهمش هوا علشان ما ينشفوش. بعد نص ساعة هبدأ بقى كده أجيب المادة الدهنية بتاعتي، زبدة على سمنة، يعني اللي انت حباه، بس أهم حاجة يكون مع الزيت يا سمنة يا زبدة. هسيحهم كده مع بعض على معلقة سمن، هسيحهم كده. الزبدة طبعا بتسيح على نار هادية خالص وتخليها جنب كده. وهبدأ على طول أدهن زيت الصينية اللي هفرد عليها الكور دي. الفرد ده زي ما يكون لعبة، بصوا العجينة لما بترتاح زي ما يكون بتلعبي بيها كده. بصوا كل الكور دي بنفس النظام بعملها كده. بجد يعني بصي ما بتاخدش يعني اقل من دقيقة 30 ثانية كده، تحسي بصي بسرعة خالص. اول ما خلاص كده الطبقة اتفردت هبدأ كده على جنب في الصينية. بدهن الاول الزبدة وبعد كده هركنها على جنب. كل طبقة بدهنها بصوا كلهم بنفس النظام، العجينة بتكون مرتاحة، بيتفردوا بكل سهولة بإيدك كده، زي ما قلتلك زي ما يكون بتلعبي كده بالعجين. وهتطلعي بجد فطيرة رهيبة هتعجبك جدا. اتفردت طبعا في ثواني. ببدأ كده ادهنها الزبدة وهبدأ احطها على التانية. بصوا يعني انا بس حابة اوريكم ان هي ما بتاخدش وقت خالص. هعمل كده دي معاكم برضو طبقة دي، بصوا في منتهى السهولة بتتفرد. بس اهم حاجة تكوني مريحة الكور العجين دي نص ساعة علشان تتفرد معاكي بسهولة. تكوني حاطة كيس البلاستيك وفوقيه فوطة، هتلاقي العجينة مرتاحة معاكي كويس كده. وادهن الزبدة كده وهبدأ اضيف كده. طبعا الزبدة دي انا خلطة عليها سمنة. وهبدأ برضو الطبقة دي، بس انا حابة اوريكم التفاصيل كده ان هي بتخلص بسرعة. فطيرة تعمليها للعشاء ومش هتاخد معاكي ساعة تحضير. وابدأ كده اضيف. بخلي كورة كبيرة صحيح علشان هغلف بيها. يعني بصوا دي كورة كبيرة هغلف بيها الفطيرة كلها. بصوا دي انا حبيت بس اوريكم التفصيلة دي. دي بحطها من فوق كده برضو. الاتنين الكبار كده اللي قطعت هتقطعيهم كده هتحسي ان في واحدة كبيرة بتسيبيها علشان تغلفي بيها الفطيرة كلها. دول اكبر اتنين ببدأ اغلف بيهم الطبقات. ببدأ كده اضيف المادة الدهنية، وهبدأ دي الكبيرة هغلف بيها الفطيرة بتاعتي. بصوا غلف كده، اي حاجة تتقطع معاكي عادي خالص ما يهمكيش. ببدأ كده
هغلف بيها وسط الفطير بتاعي كده. اخر كده مادة دهنية في الطبق هبدأ ايه ادهن بيها وشها. وهبدأ اجيب الصينية مدهونة برضو، وهبدأ اضيف فيها الفطيرة. فطيرة كبيرة، هتبقى كبيرة وحجمها حلو، من نص كيلو من الدقيق. هبدأ اغطيها بقى، اسيبها ترتاح قبل ما ايه ما افردها في الصينية. هسيبها ترتاح كويس، يعني ايه تلت ساعة كده. انا بحب اسيب الفطير كتير ايه يعني تلت ساعة يرتاح. وعشان ايه افردها وتطلع حلو اوي. كل ما تريحي الفطير بيطلع حلو اوي ومنفوخ زي ما هتشوفي دلوقتي. هوريكي كمان تفاصيل التسوية وقد ايه اتنفخ في الفرن وهتشوفيه دلوقتي. ببدأ كده بايديا وابدأ افردها كده في الصينية. طول ما هي زي ما بقول لكم مرتاحة العجينة بتتفرد معاكي بسهولة. بصوا انا هغطيها كمان بقى قبل ما تدخل الفرن، بريحها 10 دقايق، بتفرق جامد. هبدأ كده ايه خلاص هي عدت ال10 دقايق. ببدأ اجيب بيضة علشان ايه اخلي وش الفطيرة كده احمر، مش لونه ذهبي، لا انا عايزاه كده ذهبي ذهبي محمر شوية، عشان تبقى كده شكلها ايه ملفت كده للاطفال وتجذبهم اكتر. وفعلا هما بيحسوا ان فطير البيت احسن من بتاع بره، بالاضافات طبعا اللي انت بتضيفيها. عايزه اقول لك كمان ان في صندوق الوصف الفطير اللي هو بدون فرن. بصوا بقى دي في الفرن، بصوا قد ايه اتنفخت. انا حابه اوريكم التفاصيل لسه. طبعا هبقى اولع الشوايه اديها لون اكتر من كده. اولع الشوايه اديها لون حلو كده، بس شوفوا قد ايه منفوخه لما ريحتها قبل ما تدخل الفرن. شايفين كده؟ هطفي بقى البوتاجاز خلاص كده، وهبدا اوريكم كمان تفاصيلها. بصوا طبعا هي في الفرن تبقى منفوخه قوي، بتنزل شويه حاجه بسيطه بعد ايه ما بتطلعيها، بس بجد طالعة تحفة. طبقاتها جميلة وتسوية حلو خالص. اتمنى تجربيها، فطيرة حلوة قوي للعشاء من نص كيلو من الدقيق، طعمها جميل هتعجبك. انا بقولك لو جربتيها بجد هتعمليها بنفس النظام، يعني على طول هتعتمدي الطريقة دي. شايفين الطبقات؟ بصوا هقطع كمان قدامكم عشان عايزة اقول لكم ان هي قد ايه فطيرة حلوة خالص. بصوا هتبقى حلوة قوي في العشاء او في الفطار. أتمنى تجربيها وتضغطي لايك للفيديو علشان يروح لكتير من المتابعين، تعملي اشتراك وتفعلي الجرس على الكل.